مثل بيقولك خليك ورا الكداب لحد باب الدار. ممكن اسال ليه؟ ايه اللي يخليني ماشيه ورا الكداب لحد باب الدار؟ كده كده انا عمري ما هوصل مع الكداب لاي حاجه. لنفترض دلوقتي ان الكداب جه اداني وعد او عهد والمفروض ان هو ينفذه. انا هساله بعد شويه فين الوعد او العهد اللي انت قلت لي عليه؟ امتى هنوصل لباب الدار؟ هيقول لي احنا قدامنا ساعتين 3 ونوصل. هقول له ماشي، هكمل معاه ساعتين 3. بعد الساعتين 3 ما يعدوا هقول له احنا لسه ما وصلناش، ايه موقفنا بالظبط؟ فهيقول لي لا ده احنا قدامنا كمان ساعتين 3. معلش همشي معاه كمان ساعتين 3، برضو مش هنوصل لحاجه، لحد ما في الاخر هاجي اعمل وقفه، هعمل لنفسي وقفه واقول له لا معلش بقى انا هقعد هنا لحد ما تديني عقد نافع، لحد ما تحدد موقفك وتثبت لي ان انت مش كداب. وده شيء منطقي جدا، لان اي انسان في الدنيا حتى لو استحمل مره واثنين وثلاثه و10 لازم هيجي في الاخر يعمل وقفه، لازم هيجي في الاخر يعترض، مش هيفضل ماشي ورا الكداب وعمره ما يوصل لحاجه ابدا. مش كده برضو ولا ايه؟ ايه اللي يخليني افضل ماشيه وراه طول عمري وفي الاخر الاقي نفسي اتسحلت وراه وضيعت طاقتي ومجهودي وعمري وما وصلتش لاي حاجه؟ انا بقى هقول لكم على مثل تاني احلى بكتير تستخدموه في حياتكم. الكذب ملوش رجلين، فمن اساسه الكذب مش هيمشي عشان يوصل لباب الدار. مش كده ولا ايه؟ الغريبه بقى ان ده مثل دارج في مصر، ولما تروح تشتكي لاي حد ان الشخص ده طلع كذاب يقولوا لك خليك ورا الكذاب لحد باب الدار. لو سمحتوا ما تسمحوش لحد ان هو يفضل يوديكوا يمين وشمال ويضيع عمركم ومجهودكم ووقتكم وطاقتكم على الفاضي. العمر بيتعاش مره واحده، فما تضيعوش وقتكم على الفاضي، لان الكذاب اصلا عمره ما بينفذ وعده ولا بيعمل اللي هو قال. والكذب من خصال المنافقين اللي عايز يثبت صدقه، لا بيلف ولا بيدور ولا بيحور، وبيعمل افعال تثبت الصدق بتاعه. ربنا سبحانه وتعالى قال ان احنا ما نمشيش ورا الناس الكذابه ابدا، لما قال اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. جه الوقت اللي نلغي فيه المثل ده من حياتنا وما نستخدموش تاني ابدا. ولو حد جه قال لكم خليك ورا الكذاب لحد باب الدار، قولوا له لا، الكذب ملوش رجلين. ما تسمحوش لاي حد ان هو يسرق عمركم وطاقتكم وحياتكم. كان معاكم غادة يسري، اشوفكم الحلقه الجايه على خير. باي.